الرحمن الرحيم. مرحبا بكم معنا في قناة الإعلام الآلي. اليوم إن شاء الله رايحين نبدلو الديسك دور تاع ماك بوك برو. أنا هنايا راني اختصرت، راني نحيت لي فيس، وعلى كل حال هو تفتح ساهل، طلعوا منا يتفتح. عندنا أول حاجة نديروها نحكمو تورنيفيس أمريكان، نحيو هادوما لي دو فيس، هاي بلاستيكية تحكم الديسك دور. هدايا لي فيس ميتحاوش كامل، يطلعو برك هدايا ما تجبدوهم هكدايا بلاستيك نحطوهم من دو كوتي، ونطلعو هدايا بتورنيفيس بلا، نطلعوه منايا شوية هكدا. وشنو كتجبدوه؟ تجبدوه بالعقل، ولكن تقطع لا ماب هاديا، وهادي لا ماب نحو هكدا بالعقل تو دوسمون. كاين تيك ايضا واحد الحاجة نحوها تانيك، هادوما لي فيس نحيوهم بالتورنيفيس طونط سوري هكدايا، كاين 4 نحوهم باش عاد نبلاصيهم في الديسك الاخر. يعني هي حاجة سهلة ماشي حاجة صعيبة، خاصة اللي يخدمو مانتينونس تجيهم ساهلة بزاف. نحنو الديسك نحطوه نجيبو واحد اخر جديد، هذا الديسك دور جديد 500 جيجا نوع سيجيت. هادو لي فيس نحاهم قبيل نعاود نرجعوهم هنايا بالواحد، نرجعوهم هنا. أنا بلاصيين لي فيس كاين 4، هاهم ليك 1 2 3 4. نحكمو الديسك تاعنا هكدا، نحكمو لا لاب، نبلاصيو العريضة مع العريضة ودقيقة مع الدقيقة. كل حاجة سهلة، كل حاجة باينة هكذا. ومن بعد ندخلو هدا من الجهة هادي من هنايا هي الأولى، ومن بعد ندخلو يهبط أوتوماتيكمون وحدو، ونرجعو البلاستيك هاديا يتحكمو. يعني ساهل، الإنسان يقدر وحدو في الدار يخدمها، مكاش مشكل قاع، ميسحق لا تكنيسيان لا والو. ونرجعو الكاش تاعنا هكدايا، وترجعو لي فيس ديالو ويفرد. وان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله نوريكم كيفاش تطلعوا السيستم تاع ماك برو. الى اللقاء.